أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم إني أعوذ بك اللهم إني أعوذ بك اللهم إني أعوذ بك من العجز والكسل من العجز والكسل من العجز والكسل والجبن والبخل والجبن والبخل والجبن والبخل والهرم والقسوة والهرم والقسوة والهرم والقسوة والغفلة والعيلة والغفلة والعيلة والغفلة والعيلة والذلة والمسكنة والذلة والمسكنة والذلة والمسكنة وأعوذ بك من الفقر وأعوذ بك من الفقر وأعوذ بك من الفقر. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.